أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن عربيات مستعملة للبيع في مصر. النهاردة معانا مجموعة من العربيات، من عربيات نيسان وعربيات هيونداي وكمان عربيات كيا وكمان عربيات فيات. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالموضوع اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، وكمان سعر العربيات وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية دايو نوبيرا موديل العربية 2007. العربية مانوال، العربية بحالة ممتازة، فيها عداد شرعي 137,000 كيلو فقط. العربية فابريكا دواخل وسقف وشنطة وكبوت، رشة الجنبين بدون معجون. العربية الموتور بحالة ممتازة، العربية فيها تكييف، العربية فيها صالون بحالة الزيرو. العربية فيها باور وسنتر وكمان فيها زجاج كهرباء، والعربية فيها مرايات كهرباء. العربية فيها جنوط سبور وكاوتش جديد وبطارية جديدة. العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي. العربية فيها رخصة 6 شهور. العربية ممكن التفاوض على السعر بعد المعاينة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية دايو نوبيرا موديل العربية 2007. العربية مانيوال. سعر العربية 88,000 جنيه. سعر العربية 88,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 287 34 36. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 287 34 666. العربية اللي معانا دلوقتي عربية فيات بيترا موديل العربية 2003. العربية فابريكا دواخل، وفي العربية فيها كاوتش جديد وكمان بطارية جديدة. العربية لسه عامل بوية جديدة للعربية من الخارج. العربية الصالون بتاعها جديد. العربية فيها رخصة 2 و4 شهور. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية فيات بيترا موديل العربية 2003. العربية إيطالي. سعر العربية 48,000 جنيه. سعر العربية 48,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 059 15 826. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 059 15 826. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه اوبترا موديل العربية 2014. العربية رشة الاكسدامين ورفرف خلفي. العربية فابريكا دواخل. العربية فيها رخصة حتى شهر 7 2020 مرور القليوبية. العربية فيها عداد شرعي 74,000 كيلو فقط. العربية فيها جنوط سبور 15. العربية فيها كاسيت تاتش. العربية فيها سنسور بارك. العربية فيها تحكم طارة. العربية فيها فرش جلد. العربية فيها فوانيس ليد. العربية فيها جميع الكماليات اوتوماتيك. العربية استخدام راقي جدا والسيارة بحالة الجديدة. العربية تعمل بكفاءة ومش محتاجة أي مصاريف. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه اوبترا موديل العربية 2014. سعر العربية 172,000 جنيه. سعر العربية 172,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 234 32 922. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 234 32 922. العربية اللي معانا دلوقتي عربية كيا سبورتاج موديل العربية 2012. العربية فيها جميع الكماليات. العربية أعلى فئة. العربية فابريكا بره وجوه بالكامل. العربية بالكتالوجات بتاعتها وكمان بفواتير الصيانة. العربية جميع الصيانات منتظمة في التوكيل. العربية فيها عداد شرعي 90,000 كيلو فقط. العربية فيها جميع الكماليات. العربية طبعا اوتوماتيك. العربية فيها فتح السقف. العربية فابريكا بره وجوه من الاكسدام للاكسدام. العربية فيها باور وتكييف مركزي ثلاجة. العربية فيها مرايات ضم كهرباء. العربية اوتوماتيك. العربية فيها جنوط سبور وطارة مالتي فانكشن. العربية فيها كمبيوتر اعطال سنسور بارك. والعربية فيها حساسات ركن. العربية فيها نور زينون وكمان عالي وواطي. والعربية فيها فوانيس شابور.
هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية كيا سبورتاج موديل العربية 2012. سعر العربية 279,000 جنيه. سعر العربية 279,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 263 06 109. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 263 06 109. العربية اللي معانا دلوقتي عربية هيونداي فيرنا موديل العربية 2019. العربية فابريكا بره وجوه بدون جرام بويا واحد. العربية فيها عداد شرعي 45,000 كيلو فقط. العربية فيها زجاج ملون مسبوب مثبت على الرخصة. جميع الصيانات الخاصة بالعربية منتظمة في التوكيل. العربية استخدام راقي جدا. العربية فيها فرش جلد ودواسة جلد. العربية فيها استبن لم يستخدم، والعربية فيها رخصة سنة ونص. الاتصال فقط للتقديم. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية هيونداي فيرنا موديل العربية 2019. سعر العربية 174,000 جنيه. سعر العربية 174,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 237 82 630. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 237 82 630. موضوعنا النهارده خلص. استنونا بمواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.